الجمعية العامة لشرف الترحيب بالولايات المتحدة بفخامة الرئيس خيير ميساياس بولسونارو رئيس الجمهورية الاتحادية البرازيلية، وأدعوه لمخاطبة الجمعية العامة. Primeiro, obrigado a Deus pela minha vida. بادئ ذي بدء أشكر الله على نعمة الحياة وعلى الولاية والمهمة اللتين أوكلني إياهما إذ أترأس البرازيل، وأعيدنا جميعا إلى درب الحقيقة على ما يصب في مصلحتنا. سعادة رئيس الجمعية العامة سيد جاني محمد بوندي، سعادة الأمين العام أنطونيو غوتيريس، أصحاب الجلالة والسمو والفخامة المعالي والسعادة، رؤساء الدول والحكومات والوفود، حضرات السيدات والسادة، آتيكم اليوم لأعرفكم ببرازيل الجديدة، البلد البازغ من براثن الاشتراكية. إنه لبلد أعيد أعماره انطلاقا من طوق شعبه ومثله، وإدارتي عملت دائبة على استعادة ثقة العالم وعلى تخفيض البطالة والعنف والمخاطر المحدقة بقطاع الأعمال عبر التخفيض من الديمقراطية وإزالة الإفراط في الأنظمة حتى يكون بلدي مثالا يحتذى. بلدي كان على شفير الاشتراكية التي أدت إلى تفشي الفساد والتباطؤ الاقتصادي الحاد وارتفاع نسب الإجرام والهجمات بلا هوادة على القيم الدينية والأسرية التي تعتبر جزءا لا يتجزأ من تقاليدنا. وفي عام 2013 أبرمت حكومة حزب العمال مع ديكتاتورية الكوبية اتفاقا استخدم 10,000 طبيب من البرازيل من دون أي تسجيل أو تدريب مهنيين، وقد تم الحقول دون استقدام هؤلاء زوجاتهم وأزواجهن وأطفالهن، و75% من رواتبهم صودرت على يد النظام وحرموا من حرياتهم الأساسية مثل الذهاب والإياب. إنه لاسترقاق حقيقي وبفضل دعم وكالات حقوق الإنسان في البرازيل والأمم المتحدة. وقبل أن أتولى منصبي فأنا زهاء 90% من هؤلاء الأطباء غادروا البرازيل بسبب خطوة أحادية أقدم عليها النظام الكوبي، ومن بقي في البرازيل سيخضع لعملية تأهيل طبية حتى يتمكن من مزاولة المهنة. وكف بلدي بذلك عن دعم الديكتاتورية الكوبية، وما عاد يرسل زهاء 300 مليون دولار إلى هافانا سنويا. والتاريخ يظهر أنه في الستينات كان عملاء كوبيون يرسلون إلى بلدان مختلفة من أجل إقامة الديكتاتوريات، ومنذ عقود حاولوا تغيير النظام البرازيلي وأنظمة بلدان أمريكية لاتينية أخرى، ولكنهم منيوا بالهزيمة. فالمدنيون والعسكريون البرازيليون لقوا حتفهم، وآخرون دمرت سمعتهم، ولكننا ربحنا هذه الحرب وصلنا حريتنا وذدنا عنها. هؤلاء العملاء من النظام الكوبي أيضا ذهبوا إلى فنزويلا التي يقودها أوغو شافيز، وحوالي 60,000 يسيطرون على شتى مضامير المجتمع المحلي وخاصة الاستخبارات والدفاع. كانت فنزويلا بلدا مزدهرا ديمقراطيا، ولكنه اليوم في قبضة وحشية الاشتراكية. طبعا الاشتراكية على ما يرام في فنزويلا، فالجميع فقير ومحروم من حريته، وتشعر
البرازيل بالأثر الناجم عن الديكتاتورية الفنزويلية. 4 ملايين فروا من البلاد، فروا من الجوع والعنف وهاجروا إلى البرازيل، وقد أدينا قسطنا من المسؤولية لكي نساعدهم عبر عملية الترحيب، وهي عملية قادها الجيش البرازيلي ونالت ترحيبا عالميا. وعملنا مع بلدان أخرى بين ذلك الولايات المتحدة من أجل إعادة ديمقراطية إلى ربوع فنزويلا، ونبذل جهودا دأوبة من أجل التأكد من أن أي بلد آخر في أمريكا الجنوبية لن يعاني من هذا النظام الضار. ومنتدى ساو باولو هو منظمة إجرامية أبصرت النور في العام 1990، أسسها فيدل كاسترو ولولا وأوغو تشافيز من أجل ضمان تفشي الاشتراكية وتنفيذ الاشتراكية في أمريكا اللاتينية، ولا زالت هذه المنظمة حية ترزق ولا بد من أن نكافحها. حضرات السيدات والسادة، إن سعينا إلى الازدهار حد بنا إلى اعتماد سياسات تقربنا من الأمم التي تطورت اقتصاديا ووطدت ديمقراطياتها. فالحرية السياسية تنتفي عندما تنتفي الحرية الاقتصادية، والعكس صحيح. الأسواق الحرة والتنازلات وعمليات التخصيص أصبحت اليوم قائمة في حاضرنا في البرازيل. إن الاقتصاد يتعافى ويخرج من سلاسل كبلته على مر عقدين من الاستهتار الضريبي والافتئات، وفي آلة وطنية أدت إلى تفشي الفساد. إن الانفتاح الاقتصادي والإدارة المهنية والمكاسب الإنتاجية أصبحت أهدافا وضعتها حكومتي نصب أعينها، ففتحت الاقتصاد واندمجت في سلاسل القيمة العالمية. وعلى مر 8 أشهر أبرمنا أكبر اتفاقين تجاريين في تاريخنا، أحدهما بين الميركوسور والاتحاد الأوروبي، والآخر بين الميركوسور والمنطقة التجارية الحرة الأوروبية. وفي الأشهر المقبلة سنبرم اتفاقات أخرى. نحن على أتم الاستعداد لكي نبدأ عملية الانضمام إلى منظمة التعاون والتنمية في الميدان الاقتصادي. وقد قطعنا شوطا طويلا في هذه الجهود، واعتمدنا فضل الممارسات والمعايير في شتى المضامير، بدءا بالتنظيم المالي وصولا إلى حماية البيئة. السيدة إيزانا كالابالو قائدة الشعوب الأصلية وممثلة الشعوب الأصلية حاضرة بيننا هنا، فلنتحدث عن الأمازون. أولا، فإن إدارتي التزمت جهارا بحماية البيئة والتنمية المستدامة على ما تفيد منه البرازيل والعالم أجمع. إن البرازيل من أثرى البلدان من حيث النظم الإيكولوجية والتنوع الإحيائي والموارد المعدنية. إن الغابة الاستوائية في الأمازون هي أكبر من منطقة أوروبا الغربية مساحة، ولم تمسها بعد يد إنسان. إن ذلك يظهر أننا من البلدان التي تحمي بيئتها أكثر من سواها. والطقس الجاف والرياح تفضي إلى حرائق إجرامية أحيانا وعفوية أحيانا لم يتسبب بها إنسان. ونود أن نتذكر بأن السكان المحليين والأصليين يستخدمون الحرائق في ثقافاتهم ويستخدمونها كأسلوب استمرار من باب مقومات الاستمرار. وجميع البلدان تواجه مشاكل، ولكن الهجمات العاطفية التي شاهدناها كان في الإعلام الدولي بسبب حرائق الأمازون أو في أماكن أخرى أدت إلى إزكاء شعورنا الوطني والقومي. فيخطئ من يعتبر أن الأمازون إرث عالمي، فكما يقول العلماء إن هذه الغابة هي رئة العالم. ونود أن نساعد البلدان على فهم الحقيقة والتخلي عن الروح الاستعمارية، فهم
أنهم شككوا في سيادتنا ونحن نعتبرها مقدسة. في اجتماع مجموعة 7 تورع البعض مقترحا جزاءات ضد البرازيل من دون الإصغاء إلينا حتى، وأنا ممتن لمن لم يقبل بالسير بهذا المقترح العبثي. أنا ممنون للرئيس دونالد ترامب الذي جسد الروح التي لابد من أن تسود في صفوف الدول الأعضاء، احترام حرية كل منا وسيادته. 14% اليوم من الأراضي البرازيلية اعتبرت أراضي الشعوب الأصلية، ولكن علينا أن نفهم بأن السكان الأصليين هم بشر شأنهم شأننا ويستحقون التمتع بالحقوق التي نتمتع بها نحن. فلأوضح جليا أن البرازيل لا تزمع على زيادة الأراضي الأصلية إلى نسبة 20% نزولا عند رغبة بعض رؤساء الدول. ففي البرازيل 225 شعبا أصليا، فضلا عن 70 قبيلة تعيش في مناطق متفرقة، وكل شعب أو قبيلة له شيخه وثقافته وتقاليده وأعرافه ونظرته إلى العالم. ورأي قائد من قادة الشعوب الأصلية لا يمثل جميع قادة الشعوب الأصلية البرازيلية، بل أن بعض هؤلاء القادة مثل كاتشيكي راوني استخدم أداة تتلاعب بها الحكومات والحكومات الأجنبية في الحرب الإعلامية التي ترمي إلى التقدم بمصالح هؤلاء في الأمازون. ويؤسفنا أن البعض في الداخل والخارج بدعم من منظمات غير حكومية أصاروا متعنتين على معاملة السكان الأصليين على أنهم ينتمون إلى العصر الحجري، ولكن البرازيل لها اليوم رئيس يتكفل بشؤون هؤلاء الذين كانوا هنا قبل أن يأتي البرتغاليون. فالسكان الأصليون لا يريدون أن يكون ملاك أراضي فقراء على أراضٍ ثرية، خاصة وأنها من أثرى أراضي العالم. تلك هي حالة محميتي يانوماني ورابوسا سيرا. ففي هذه الأراضي تزخر الموارد من ذهب والماس ويورانيوم ونيوبيوم ومعادن نادرة أخرى. إنها الأراضي شاسعة، فمحمية يانومامي وحدها مساحتها 95,000 كيلومترا مربعا، أي أن المساحة تبلغ حجم البرتغال أو هنغاريا، وفيها 15,000 فرد من السكان الأصليين يقطنون في هذه المنطقة. ويظهر ذلك أن من يتهجم علينا لا يأبه بالإنسان الأصلي، بل يأبه بالثروة المعدنية وبالتنوع البيولوجي في هذه المناطق. وخير برهان على أن أي سلطة في السكان الأصليين لا توافقني الرأي سأتلو على مسامعكم رسالة موجهة إليكم الجمعية العامة، رسالة مفتوحة إلى الشعوب الأصلية في البرازيل. إن جماعة المزارعين الأصليين في البرازيل المتألفة من مجموعات إثنية شتى فيها ممثلون من وحدات مختلفة في الاتحاد البرازيلي، يعيشون في منطقة تفوق 30 مليون هكتار في الأراضي البرازيلية. يرحبون بالسيدة إيساني كالا بالو يدعون إلى إسماع هذا الشخص صوت الشعوب الأصلية. فالبعض شاء أن يحول الشعوب الأصلية إلى احتياطي في السوق يخدم مصالح بلدان لا زالت تنظر إلى البرازيل على أنها مستعمرة عديمة القواعد والسيادة. 14% من
من أراضي البرازيل أراضٍ تعتبر أراضي الشعوب الأصلية وتكتسي طبعا رسميا أصليا. ونود أن تتحسن أنماط المعيشة وأن تتحسن المبادرة من أجل تعزيز الرعاية الصحية والتعليم. نحتاج إلى سياسة جديدة من أجل الشعوب الأصلية في البرازيل، والوقت يداهمنا، ولابد من التشجيع على الخطوات الشجاعة الجسورة التي تمكن الشعوب الأصلية وتعطيها الاستقلالية الاقتصادية. ولو اعتمدت قرارات فعلية في هذا الصدد ستتمكن من النظر إلى خطة الشعوب الأصلية من منطلق متجدد. نحتاج إلى بزوغ أمل جديد من أجل الشعوب الأصلية، فالفقر المدقع الذي يتخبط به السكان الأصليون إذ يعيشون على رزم غذائية أساسية، إن ذلك لا يمنح لا الكرامة ولا التنمية. فالمقاربات البائدة والتطرف البيئي الذي يظهره ناس ليسوا على موجة ما نحتاج إليه إنها لا وصف تفضي إلى الحرمان من المواطنة وإلى التهميش. إن من يحضرون هذا الاجتماع يعرفون ما هي تطلعاتنا وما هي آمالنا. على لسان ساني كالابالو الذي سينقل إليكم صورة حقيقية عن الجماعات الأصلية وعن البيئة. إيساني كالابالو يتمتع بثقة قادة الشعوب الأصلية وبالصلاحية لكي يسمع صوتنا، وهو قادر على تمثيل المجموعة الإثنية 52 المدرج اسمها في المرفق. إن الاحتكار على القبائل الأصلية قد ولى، وأدت الأمم المتحدة دورا أساسيا في تجاوز الاستعمار، ولا يمكن أن تسمح بأن تعود هذه الذهنية إلى هذه القاعة وإلى هذه الأروقة أيا كانت الذريعة. عسانا لا نغفل عن أن العالم يحتاج إلى الغذاء، ففرنسا وألمانيا على سبيل المثال يستخدمان أكثر من 50% من أراضيهم لمزاولة النشاط الزراعي، ولكن البرازيل لا تستخدم إلا 8% من أراضيها لأغراض الإنتاج الغذائي. 61% من أراضينا محمي. نحن لا نتسامح إطلاقا مع الجريمة بما في ذلك الجريمة البيئية. وأؤكد مجددا على موقفي من هذا الموضوع، فأي مبادرة تساعد على صون الغابات الاستوائية أو أي أحراج أخرى تستحق أو يتعين عليها أن تحترم سيادة البرازيلية احتراما تاما. ونضحض أيضا أي محاولة تريد أن تسخر الخطة البيئية أو السياسات الأصلية من أجل تعزيز مصالح اقتصادية وسياسية أجنبية، وخاصة تلك المتنكرة بنوايا حسنة. نحن مستعدون لكي نعمل عن طريق الشراكات وعن طريق إضفاء قيمة على مواردنا من أجل تطوير قدراتنا تطويرا مستداما. نعيد التأكيد على التزامنا الوطيد بأعلى معايير حقوق الإنسان من أجل تعزيز الديمقراطية والحرية، ومنها حرية التعبير والمعتقد والصحافة. إنه التزام يقترن بجهود مكافحة الفساد والجريمة، والمجتمع اليوم ينادي بمكافحة الفساد والجريمة بعجالة. نحن مستعدون لكي نساهم في الأمم المتحدة وخارجها في تشييد عالم يكافح الإفلات من العقاب، عالم ليست فيه ملاذات آمنة يلجأ إليها المجرمون والفاسدون. إن الإرهابي الإيطالي سيساري باتيستي فر من البرازيل وتم توقيفه في برازيليا وتسليمه إلى إيطاليا، وثلاثة باراغوايين أيضا وإرهابي تشيلي كانوا يعيشون في البرازيل كلاجئين سياسيين، أعيد توطينهم أيضا.
فالإرهابيون الذين يتنكرون برداء المضطهدين السياسيين لن يجدوا ملاذا في البرازيل بعد اليوم. ومؤخرا فإن رؤساء اشتراكيين قدموا إلي برشاوى من مئات مليارات الدولار كجزء من محاولات التواصل مع إعلامنا وبرلماننا ومن أجل الوصول إلى السلطة المطلقة، وقد حوكموا وعوقبوا بفضل وطنيتنا ومثابرتنا وشجاعة القاضي الذي أصبح رمزا في بلدي أي سيرجيو مورو، وهو وزير العدل والأمن العام اليوم. هؤلاء الرؤساء نقلوا مبالغ طائلة من الموارد إلى بلدان أخرى من أجل تعزيز مشاريع شبيهة وتنفيذها في شتى أقطار منطقتنا، ولكننا قطعنا دابر هذا التمويل. هذه السلطات كانت تأتي إلى الأمم المتحدة عاما بعد عام وتدلي ببيانات بشأن مواضيع لا تخدم مصالح البرازيل الحقيقية ولا تسهم في تعزيز استقرار العالم. ومع ذلك فقد لاقاهم الناس بالتصفيق في بلدي. كانت تقع جرائم عنيفة لا تعد ولا تحصى، بلغت 70,000 عملية قتل سنويا مزقت نسيج الشعب البرازيلي. إن الحياة حق أساسي من حقوق الإنسان، وشرطتنا كانت الهدف المفضل للمجرمين. في 2017 400 شرطي أردي قتيلا، ولكن الوضع أصبح يتغير، فنحن ننفذ تدابير من أجل التخفيض من معدلات جرائم القتل بنسبة أكثر من 20% في الأشهر الستة الأولى من ولايتي. وضبطنا مخدرات كثيرة ومنها الكوكايين، وبلغت عملية ضبط ذروتها. فالبرازيل اليوم تنعم بالأمان وهي مفتوحة وتستقبل الناس بالترحاب. فقد مددنا الإعفاءات من التأشيرات لبلدان مثل الولايات المتحدة واليابان وأستراليا وكندا، وننظر في اعتماد تدابير شبيهة للصين والهند وبلدان أخرى. وبفضل الأمان وسهولة الوصول إلى البرازيل سيتمكن الجميع من زيارة البرازيل، وخاصة الأمازون الشاسعة الخلابة. هنا الأمازون لم تدمر ولم تتآكلها النيران كما يصور الإعلام عن خطأ. يمكنكم أن تروا بأم العين صحة ما أقول. لا تترددوا في زيارة البرازيل، فالبرازيل يوم مختلفة عن البلد الذي يصوره الإعلام بصحفه وقنواته المتلفزة. إن الاضطهاد الديني وباء نكافحه بلا هوادة. في السنوات الأخيرة شهدنا في مناطق مختلفة هجمات جبانة تستهدف المؤمنين المتجمعين في الكنائس والمساجد والمعابد. نندد بهذه الأعمال أشد التنديد، ونحن مستعدون لكي نتعاون مع البلدان الأخرى من أجل حماية المقموعين بسبب معتقدهم. إن الشعب البرازيلي قلق من الاضطهاد المتنامي والتمييز والعنف ضد البعثات الدينية والأقليات الدينية في شتى مناطق العالم. ولذلك فنحن دعمنا الإعلان عن اليوم الدولي لإحياء ذكرى ضحايا أعمال العنف بسبب الدين أو المعتقد. وسنتذكر سنويا من عانوا الأمرين من تداعيات الاضطهاد الديني من غير المقبول في القرن 21. ونحن في حضرة سكوك ومعاهدات ومنظمات كثيرة تسعى إلى صون شتى أنواع الحقوق. من غير المقبول
أن يكون ملايين المسيحيين ومعتنقي الأديان الأخرى في دائرة الخطر بسبب الحرية أو بسبب المعتقد. إن البرازيل ملتزمة بقضية السلام، ويتضح ذلك جليا في صفحات تاريخنا المجيد، إذ ساهمنا في بعثات الأمم المتحدة على مر 70 عاما. ساهمنا في عمليات حفظ السلام الأممية، وندعم جميع الجهود التي تسعى إلى تفعيل عمليات حفظ السلام من أجل أن تسهم بشكل ملموس وحقيقي في تحسين أوضاع البلدان المضيفة في سيناريوهات كثيرة، كان هايتي أو لبنان أو جمهورية الكونغو الديمقراطية. نوه الجميع بالقوات البرازيلية التي أنجزت عملا استثنائيا واحترمت الجماعات المحلية وحقوق الإنسان والمبادئ التي ترشد عمليات حفظ السلام. سأعيد التأكيد على رغبتنا في الحفاظ على الإسهام الملموس في عمليات حفظ السلام الأممية، بما في ذلك عبر تدريب القوات على تعزيز القدرات في مجالات نتمتع فيها برصيد معروف من التجربة. وفي خضم هذا العام 2019 وضعنا خطة دولية واسعة من أجل استعادة دور البرازيل على الساحة العالمية ومن أجل استئناف العلاقات مع الشركاء الأساسيين. وفي كانون 2 يناير الماضي ذهبنا إلى دافوس إلى المنتدى الاقتصادي العالمي الذي فيه عرضنا برنامج الإصلاحات الطموحة حتى يستقطب المستثمرين من شتى أصقاع الأرض. في أذار مارس ذهبنا إلى واشنطن العاصمة، حيث أطلقنا شراكة شاملة شجاعة مع حكومة الولايات المتحدة تغطي شتى المجالات، وخاصة التعاون العسكري والاقتصادي والتنسيق السياسي. وفي أذار مارس ذهبنا إلى تشيلي وأطلقنا منتدى تقدم والتنمية في أمريكا الجنوبية، أنها مبادرة مهمة من أجل ضمان توطيد الديمقراطية والحرية في أمريكا الجنوبية. ثم زرنا إسرائيل حيث رصدنا فرصا كثيرة في مجال التعاون وفي مجالي التكنولوجيا والأمن، وأشكر إسرائيل على دعمها في مكافحة الكوارث التي ألمت ببلدي مؤخرا. وزرنا أيضا أحد أكبر شركائنا في القرن الجنوبي أي الأرجنتين مع الرئيس ماوريسيو ماكري، ومع شريكينا في الأوروغواي والباراغواي. دفعنا بالأيديولوجية بعيدا عن الميركوسور، وتمكنا من تحقيق انتصارات واضحة في التجارة الدولية عبر وضع اللمسات الأخيرة على المفاوضات الجارية منذ عقود من دون أن تفضي إلى نتيجة. ونزمع على زيارة شركاء أساسيين في الشرق الأوسط وشرق آسيا، وستعزز هذه الزيارات عرى الصداقة والعلاقات مع اليابان والصين والمملكة العربية السعودية والإمارات العربية المتحدة وقطر. وإننا ملتزمون بمواصلة توطيد علاقاتنا مع العالم العربي وآسيا، ونتطلع إلى زيارة شركائنا وأصدقائنا في أفريقيا وأوقيانيا وأوروبا. كما ترون حضرات السيدات والسادة، فإن البرازيل منفتحة على العالم، مستعدة لترسي الشراكات مع جميع المهتمين بالعمل على تحقيق الازدهار والسلام والحرية. أن البرازيل التي أمثل هنا حضرات السيدات والسادة بلد يوطد الشراكات ويستعيد الثقة الاقتصادية والسياسية، بلد يتعافى وأصبح جاهزا ليتولى مسؤولياته في المنظومة الدولية. في العقود الأخيرة ومن دون أن ننتبه وعلى غفلة سمحنا بأن ننجرف وراء الأيديولوجيات التي لا تسعى إلى إحقاق الحق بل إلى الحصول على السلطة المطلقة. الأيديولوجية توغلت في مجالات مثل الثقافة والتعليم ووسائل التواصل، وسيطرت على الإعلام والجامعات والمدارس، واجتاحت منازلنا وشنت هجوما
على الخلية الأساس في أي مجتمع سليم، أي العائلة، وحاولت أن تدمر براءة أطفالنا عبر تحريف هويتهم الأساسية، أي الاعتبارات البيولوجية والصحة السياسية أو الصواب السياسي. أصبح يسيطر على النقاش العام ويطرد المنطق ويستعيد عنه بالتلاعب وبالأفكار المنمطة المعلبة والشعارات، واجتاحت الأيديولوجية روح الإنسان وأبعدته عن الله وعن الكرامة التي أسبغها الله علينا. وبهذه الأساليب خلفت الأيديولوجية وراءها الموت والجهل واليأس حيثما حلت، وأنا برهان حي عن ذلك. فناشط يساري طعنني بكل جبن بسكين، وبقيت على قيد الحياة بأعجوبة وأشكر الله على حياتي. يمكن أن تساعدنا الأمم المتحدة في مكافحة البيئة الأيديولوجية المادية التي تقوض مبادئ كرامة الإنسان البديهية. هذه المنظمة أبصرت نور لتعزز السلام بين دول متمتعة بالسيادة وتحقيق التقدم الاجتماعي عبر الحرية بموجب ميثاق الأمم المتحدة. ففي القضايا المتعلقة بالمناخ والديمقراطية وحقوق الإنسان والمساواة في الحقوق والواجبات بين النساء والرجال، نحتاج إلى النظر في الحقيقة كما ورد في إنجيل يوحنا 8:32: وستعرفون الحقيقة والحقيقة تحرركم. فجميع صكوكنا الوطنية منها والدولية عليها أن تصب في مسار تحقيق هذا الهدف. لسنا هنا لكي نمحو القوميات باسم المصلحة العالمية ولكي نقضي على السيادة باسم المصلحة العالمية. ليست بمنظمة المصلحة العالمية، بل هي منظمة الأمم المتحدة، وعسى أن تبقى منظمة الأمم المتحدة بتواضع وبثقة تامة في قوة الحقيقة التحريرية. أطمئنكم إلى أنه يمكنكم أن تعولوا على البرازيل الجديدة التي أمثلها. أشكركم وأشكر الله على نعمه والمجد له. شكرا جزيلا.